مرحبا، معكم دكتورة شيار جبر، اختصاصية طب الأطفال. واليوم موضوعنا عن السعال الديكي. السعال الديكي هو التهاب بكتيري بصيب المجاري التنفسية بالكبار وبالصغار، بس احنا اليوم رح نحكي عن الأطفال. بتسويه بكتيريا اسمها بورتاديلا بيرتسس. فترة الحضانة عبارة عن 7 ل 10 أيام، والالتهاب بيجي عبارة عن 3 مراحل. بالمرحلة الأولى بيكون في حرارة وسيلان واحتقان بالأنف، تقعد تقريبا أسبوع، وبعدين ببلش السعال الشديد اللي معروف بالسعال الديكي. بيجي على شكل سعال متكرر ورا بعض، وبآخره بيجي صوت مميز بس بيشبه صياح الديك مع شهقة وحبسة بالنفس. هلا مش كل الناس بيصير فيهم هذا السعال الشهقة اللي في آخره، اللي بآخر السعال، بس في معظم الناس بصير عندهم السعال المتكرر. بعد برضه 7 ل 10 أيام تنتهي فترة هذا السعال القوي ويبلش المريض يطيب، بس أحيانا بيستمر مع السعال لفترة طويلة. العلاج بسيط، العلاج عن طريق المضادات الحيوية، بس ممكن يكون في مضاعفات قوية لهذا الالتهاب خصوصي بالأطفال الصغار. من هاي المضاعفات التهاب بالرئة، صعوبة بالتنفس، بصير عندهم ازرقاق بالوجه، ممكن يصير في عندهم تشنجات، وممكن يصير في عندهم كمان مشاكل في الدماغ. لحسن الحظ إنه هذا المرض ممكن منعه عن طريق المطاعيم. في مطعوم بينعطى للبورتاديلا بيرتسس، بينعطى على عمر 2 و4 شهور و6 شهور، وبرجع بينعطى على 18 شهر، يعني على سنة ونص، وبعدين قبل دخول المدرسة على ال4 سنوات. بتمنى إنكم تضلوا دايما بكل خير، ومنشوفكم بمواضيع تانية.